يفسر الصهاينة معاداة اليهود بأنها تعود إلى كره الآخرين لليهود عبر العصور، وهو تفسير من العمومية، بحيث لا يفسر شيئا البتة. فإذا كان كره الآخرين لليهود ظاهرة ميتافيزيقية متأصلة، فإن المنطقي هو أن يعبر هذا الكره عن نفسه بشكل مطلق، أي بالطريقة نفسها بغض النظر عن الزمان والمكان. ولكن تاريخ عداء اليهود تاريخ طويل ومتنوع، ويفتقر إلى الاستمرار التاريخي، كما تختلف دوافعه وأسبابه. ومن المعروف أن الجماعات اليهودية توجد داخل تشكيلات حضارية مختلفة، وكانت تنشأ توترات مختلفة بينها وبين أعضاء الأغلبية. وبرغم أن سائر أحداث التوتر هذه يشار إليها بمصطلح معاداة اليهود على وجه العموم، فإن المصطلح يكتسب مضمونه الحقيقي والمحدد من خلال التشكيلات الحضارية المختلفة، ولذلك فإن الدلالة تختلف من تشكيل إلى آخر. والواقع أننا لو أخذنا بالتفسير الصهيوني وجعلنا من مختلف الأحداث التي تعبر عن العداء لليهود ظاهرة واحدة، لأصبح العنصر الثابت الوحيد هو اليهود، وحين ذاك يصبح اليهود هم المسؤولين عن الكراهية التي تلاحقهم والعنف الذي يقع بهم، وهو تحليل عنصري مرفوض طرحه. فاليهود يشكلون جماعات مختلفة وغير متجانسة لكل منها ظروفها ومشاكلها. ويمكن القول بأن العداء لليهود، بوصفه شكلا من أشكال العداء للأقليات والغرباء والأجانب، هو إمكانية كامنة في النفس البشرية التي تنفر من كل ما هو غير مألوف، وبالتالي فهو إمكانية كامنة في كل المجتمعات. كما أن هناك بشر في كل مجتمع لا يقنعون بما لديهم من ثروة أو رزق، ويرغبون دائما في الاستيلاء على ما يملكه الآخرون، وبخاصة ما يمتلكه أعضاء الأقلية، الذين لا يتمتعون عادة بالحصانات والاستقرار نفسه الذي يتمتع به أعضاء الأغلبية. ومع هذا، تظل هذه الأفكار والدوافع في حالة سكون، ولا تعبر عن نفسها إلا من خلال أفعال عنف وكره فردية متفرقة، أو من خلال أعمال أدبية أو قصص أو أساطير. ولكن ثمة عناصر تؤدي إلى تحول هذه الدوافع النفعية من حالة السكون إلى حالة التحقق، حيث تتعدد الأفعال الفردية وتصبح ظاهرة اجتماعية، وتتغلغل في بنية المجتمع ذاته. ولعل من أهم الأسباب التي أدت إلى ظهور معاداة اليهود وانتقالها من حالة السكون إلى مستوى البنية الاجتماعية، أن معظم الجماعات اليهودية كانت تشكل جماعات وظيفية قتالية وتجارية في المجتمعات القديمة، وكذلك في المجتمع الغربي في العصر الوسيط حتى القرن التاسع عشر. وقد كانت الجماعات الوظيفية تتكون دائما من عناصر بشرية غريبة عن المجتمع، حتى يمكنها أن تطلع بوظائف كريهة أو مشبوهة أو متميزة، تتطلب الموضوعية وعدم الانتماء، مثل التجارة والربا والقتال والبغاء. ولذا نجد أن موقف أعضاء الجماعات الوظيفية من المجتمع يتسم بالحياد والنفعية، فهم ينظرون إلى مجتمع الأغلبية باعتباره سوقا أو مصدرا للربح، كما ينظر أعضاء المجتمع إليهم باعتبارهم أداة لتنشيط التجارة أو القتال. وكان ينظر إليهم في المجتمعات التقليدية باعتبارهم وسيلة لا غاية، وأداة من أدوات الإنتاج لا أكثر. ولذلك كان أعضاء الجماعة لا حرمة لهم في كثير من الأحيان، فهم غرباء، والغريب في معظم الأحوال مباح لا قداسة له. وفي العادة يتركز أعضاء الجماعات الوظيفية الوسيطة في قطاعات اقتصادية معينة يبرزون فيها، الأمر الذي يجعلهم مركزا للكره والحسد. وعلاوة على ذلك، يدافع أعضاء الجماعة الوظيفية عن مراكزهم الاقتصادية هذه بشراسة وضراوة غير عادية، نظرا لعدم وجود بدائل أخرى متاحة أمامهم. فهم عادة ما يفتقدون الخبرة اللازمة للزراعة والصناعة، ولا يعرفون كثيرا من الحرف بسبب غربتهم وتنقلهم. كما أنهم يدافعون عن مراكزهم الاقتصادية عن طريق شبكة الأقارب والعائلات،
الأمر الذي يثير حولهم الشائعات عن عمق بغضهم وكرههم لأعضاء الأغلبية. وفي كثير من الأحيان يحقق أعضاء الجماعات الوظيفية الوسيطة تراكما للثروة بشكل أسرع من أعضاء مجتمع الأغلبية، نظرا لاستعدادهم لحرمان أنفسهم من كثير من مباهج الحياة. فهم غير منتمين إلى المجتمع، كما أن الثروة هي مصدر قوتهم ومبرر وجودهم. وفي حالة اليهود في بولندا على سبيل المثال، كانت الأرستقراطية البولندية تؤكد مكانتها عن طريق الإنفاق والتبذير، وأصبح هذا هو المثل الأعلى لقطاعات الشعب البولندي. الأمر الذي لم يشارك فيه أعضاء الجماعة اليهودية الذين كانوا يؤثرون الادخار وسرعة تراكم الثروة. ولكن أعضاء الجماعات الوظيفية الوسيطة برغم غربتهم وتميزهم كانوا يجدون أنفسهم في قلب الصراعات المختلفة في المجتمع، وبخاصة الصراعات الناشبة بين أعضاء النخبة الحاكمة وبين الطبقات الشعبية. إذ إن قطاعات من النخبة الحاكمة كانت تستخدم أعضاء الجماعات الوظيفية الوسيطة لضرب بعض طبقات المجتمع لاستغلالها أو كبح جماحها. فأعضاء الجماعة هم صوت في يد الحاكم، أو هكذا كان يراهم المحكومون، ولكنهم أيضا كبش الفداء الذي يتم التخلص منه عند الحاجة وأمام الهجمات الشعبية، فالأداة ليست غاية في ذاتها. ورغم أن هذه الهجمات على الجماعات اليهودية في الغرب تعد هجمات عنصرية، فيجب ألا نهمل الجانب الشعبي فيها، وأنها تمثل جزءا من تمرد الجماهير على عملية الاستغلال. ولم تكن هذه الثورات ثمرة إدراك عميق لحركيات الاستغلال، ولذا اقتصرت على تحطيم الأداة الواضحة أمامهم والمباحة لهم. ويقابل الهجمات الشعبية ضد أعضاء الجماعات اليهودية الانفجارات المشيحانية بينهم، فهي انفجارات تعبر عن ضيق قطاعات أعضاء الجماعات اليهودية بوضعهم الاقتصادي والوظيفي والنفسي. لكن هذا الوضع ليس وضعا عاما ولا عالميا ينطبق على كل اليهود في كل زمان ومكان، فهو ينطبق بالأساس على الجماعات اليهودية في العالم الغربي، وبالذات منذ بداية العصور الوسطى وحتى القرن ال18، كما ينطبق على كثير من الأقليات الأخرى. ولذا فهو يصلح إطارا تفسيريا لمعظم جوانب ظاهرة معاداة اليهود، باعتبار أن أغلبية يهود العالم كانوا يوجدون في أوروبا مع نهاية القرن ال18، وفي بولندا على وجه الخصوص. والجماعة الوظيفية الوسيطة تطلع بوظيفة مهمة في المجتمع، وبالتالي فإن وجودها في حد ذاته لا يؤدي بالضرورة إلى تحول العداء الكامن إلى هجوم شعبي. لكن مثل هذا التحول يحدث في ظروف معينة، من بينها ما يلي: يحدث في المراحل الانتقالية حينما تحل طبقة جديدة محل الجماعة الوظيفية الوسيطة، أو حينما تطور الدولة أجهزة مركزية تطلع بوظائف هذه الجماعة. يحدث حين يتزايد نصيب الجماعة الوظيفية الوسيطة من الثروة مع تزايد الفقر في المجتمع أو في بعض شرائحه، أو تزايد أعداد أعضاء الجماعة الوظيفية الوسيطة وهو ما يزيد من بروزهم. يحدث حين يغيب الأعداء المشتركين للأغلبية ولأعضاء الجماعة الوظيفية الوسيطة، أو تحالف أعضاء الجماعة الوظيفية الوسيطة مع العدو الخارجي. يحدث التحول عند وضوح أعضاء الجماعة وتميزهم بعلامات عرقية أو ثقافية لا يمكن محوها، مثل اللون أو شكل العيون أو اللغة. وجود تميز ثقافي أو ديني أو عرقي أو اجتماعي يساهم في عزل الأقلية عن الأغلبية، فالعزلة هنا ليست على مستوى واحد وإنما على جميع المستويات. ولتوضيح النقطة الأخيرة يمكن الإشارة إلى وضع الصينيين في إندونيسيا، والهنود في جنوب إفريقيا، ويهود اليديشية في أوكرانيا. فالنخبة الحاكمة كانت هولندية مسيحية في إندونيسيا، إنجليزية مسيحية في جنوب إفريقيا، بولندية كاثوليكية في بولندا. وكانت الجماهير مسلمة أو وثنية في إندونيسيا، سوداء وثنية في جنوب إفريقيا،
وأوكرانية أرثوذكسية في أوكرانيا. أما الجماعة الوظيفية الوسيطة التجارية فكانت صينية كونفوشيوسية في إندونيسيا، هندية في جنوب إفريقيا، يهودية في أوكرانيا. كما كانت تفصل الجماعة الوظيفية الوسيطة عن النخبة وعن الجماهير عدة سمات أخرى مثل السمات اللغوية والثقافية. وحينما يصل التدرج إلى هذه الدرجة من التبلور، وحينما تدعم الاختلافات الدينية والثقافية والعرقية الاختلافات الطبقية، تصبح التربة مهيئة لانفجارات اجتماعية هائلة ذات أبعاد عرقية، كما حدث بالفعل في انتفاضة شيميلينكي.